السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد في الفيديو العاشر من الدروس التطبيقيه. دونك كيف ما عودناكم دائما غادي كل فيديو نحاولوا نطرقوا جوج ديال الحوايج الا كان ممكن. دونك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا واحد لا تارت بوردالو او لا تارت او بوار على كريم داموند. لي كومبوزون ديالها كتكون من لا بات وحده من لي بات سيش، يعني اما بريزي سكري او لا بات سابلي مع لا كريم داموند مع لي بوار لا فينيسيون او لا ديكوراسيون مع لي بوار غادي نديروا لي زاموند إفيلي. دونك اليوم غادي نخدموا لا بات سكري. دونك غادي نحتاجوا 250 غرام ديال الفارين، غنحتاجوا 120 سكر سمول، 120 ديال الزبده. دونك 250 غرام ديال الدقيق، 120 غرام ديال السنيده، 120 غرام ديال الزبده، جوج ديال لي جون دو. بيان سور لا بات سكري كيف ما ديجا شرحنا في الفيديو الاول ان لا بات سكري كنصاوبوها فاصون كريماج. دونك غادي نديروا لي كريماج ديال الزبده مع سكر سمول ونديروا معاهم السكر فاني. دونك غادي نكومونسيو لي كريماج ديالنا. بالنسبه لي كريماج واحد التيرم تكنيك، يعني المقصود به اننا كنخلطوا اولا كنمزجوا بين السكر والسنيده حتى كيرجعوا لنا واحد الخليط اللي هو متجانس هوموجين كيعطينا نفس لا كونسيستونس ديال اون كريم. دونك نقدروا نخدموها كذلك يعني مانييرمون، يكفي نديروا واحد الكون اليمونتير. دونك نحاولوا ما امكن نخدموا الزبده ديالنا مزيان مع السكر سمول. كيف ما سبق لي قلت لكم ان لا تارت او بوا على كريم داموند او لا تارت بوردالو دونك نقدروا نخدموها كذلك بلا بات سابلي، نقدروا نخدموها بلا بات بريزي. دونك تيبقى الاختيار ديال كل شيف. كيف ما ديجا سبق لينا وضحنا بين الفرق بين ثلاثه ديال لي بات، يعني كاين فرق، كاين اختلاف في لا روسيت وكاين اختلاف حتى في الطريقه. دونك الطريقه تنقولوا لا بات سابلي باغ سابلاج، دونك لا بات سكري باغ اكريماج. بالنسبه لا بات بريزي نقدروا نخدموها باغ سابلاج او نخدموها باغ اكريماج. لا ديفيرونس بينها وبين لي زوطخ بات ان لا بات بريزي فيها واحد كونتيتي ديال الماء، يعني فيها واحد جون دوف و 30 غرام ديال الماء. دونك من بعد ما لاباري الاولى ديالنا يعني لي كريماج ديال الزبده مع السكر سمول كيف ما كتشوفوا وجد، غادي نلوحوا عليهم جوج ديال لي جون دوف. دونك من بعد ما زدنا الدقيق ديالنا كيف ما قلنا ديجا ان لا بات لوبجيكتيف هو لو راسومبلاج. دونك ما خاصناش نعجنوها بزاف، يكفينا نحسنوا نشوفوا الخليط يعني تمزج لينا مزيان وتخلط. دونك كنحبسوا وكنكملوا بيدينا. دونك كيف ما تنقولوا فريزي لا بات سي écraser la pâte avec la paume de la main. دونك هاد لا بارتي هادي كنت واحد لو ماروف 2 3 فوا. دونك غير باش نتاكدوا ان ما كاين حتى شي كور اترونجي عندنا في لا بات ديالنا. والحاجه الثانيه نتاكدوا ان لا بات هي هوموجين. دونك تنحاول نجمعوا العجينه ديالنا بهذه الطريقه هذه. دونك خليكم معنا بقاو نشوفوا الطريقه ديال الفرازاج ان شاء الله. دونك من بعد ما جمعنا لاباط ديالنا
كيف ما تشوف هي اون بول اون ماس وحده. دونك فريزي لا بات سي écrasé كيف ما قلنا لا بات كونتر لو ماربر افيك لا بوم دو لا مان. دونك لوبجيكتيف هنايا كنتاكدوا ان العجينه ديالنا اللي هوموجين. فوالا في هذه الحاله هذه غادي نديروا نديروها في لاسيت، في واحد لاسيت ونديروا لها السلفون نخليوها تربوزا ثلث ساعه في الثلاجه وفخي. ندوزو نشوفوا لا كريم داموند ديالنا. دونك دابا ندوزو نشوفوا لا كريم داموند ديالنا اللي غادي نحتاجو فيها كيف ما قلنا ديجا في الفيديو دونك اللي فاتوا لو طون بور طون، يعني نفس الكميه ما بين لا بودر داموند السكر سمول البور لي زو. حنا درنا هنا 50 غرام من كل حاجه. دونك لي كريماج دائما ديال الزبده مع السميده. كيف ما قلنا غادي نديرو لي كريماج ديال الزبده مع السكر سمول. من بعد غادي نزيدو لا بودر داموند. من بعد غادي نزيدو لي زو ديالنا في حاله الا كانت عندنا واحد لا كونتيتي اللي هي كثيره، يعني خدمنا ب 500 غرام تقريبا اولا بكيلو. دونك بالنسبه لي زو ما كنزيدوهمش في دقه واحده، كنزيدو لي زو 2 بار 2 ولا 1 بار 1. دونك حتى كنساليو لا كونتيتي اولا الكميه اللي عندنا ديال البيض. بطبيعه الحال ممكن نخدمو مانيوالمون بنفس الطريقه اللي درنا في لاباط سكري. دونك لي كريماج غادي نديرو باليدين ديالنا ديال الزبده مع السكر. ابخي غادي نزيدو لا بودر داموند بنفس الطريقه ونزيدو الفوي وغادي نزيدو لي زو ونخدموها بالفوي ديالنا. دونك غادي نكون حصلنا على اون كريم داموند. دونك نزيدو السكر فاني ديالنا. هنايا ندوزو نزيدو لا بودر داموند. غادي نبقاو نخلطو بهذه الطريقه هذه حتى نحصلوا لواحد الخليط اللي هو متجانس. من بعد غادي نجمعوا الكل كيف ما قلنا بيضه. غادي نزيدو لي زو ديالنا. دونك لا كريم ديالنا كريم داموند بريسك هي واجده. في حاله كانت عندنا واحد لا كونتي صغيره وكنشوفوا ان لا في اولا لوتي اللي كنديروا به البيتريساج اولا اللي كنديروا به لو مالاكساج باردون ما كيوصلناش للقاع ديال لا كاسرول. دونك نقدروا نكملوا بفوي. فوالا كيف ما كتشوفوا دونك لا كريم ديالنا كريم داموند واجده. نخليوها في الثلاجه تروبوزا ومن بعد نشوفوا الطريقه ديال الفونساج ديال واحد لا طارت. غنصاوبوا طارت كبيره دونك بور 8 بيرسون وكيفاش غادي نحطوا لا كريم داموند ديالنا وندريسيو فيها لي بواغ مع لي زامونديفين. دونك من بعد ما صلحتنا لاباط سكري ديالنا بيان سور دزنا العمليه ديال الفونساج. دونك فونسينا السيركل ديالنا. دابا غادي ندوزو يعني نعطيو واحد الجماليه لاباط ديالنا. لو تيرم تكنيك غنستعملو هو شيكوتي. نورمالمون شيكوتي كنديروها على يد ان بانس طارت. دونك حنا غادي نستعملوها غير مانيوالمون. دونك تنمشيو بهذه الطريقه هذه حتى كنساليو دونك القالب ديالنا اولا المول. فوالا دونك بهذا الشكل هذا. ندوزو دابا نعمرو الطارت ديالنا دونك بلا كريم داموند.
نحاولوا نبريسيو مزيان البوش ديالنا باش نتحكموا فيه. فوالا وتندوزو نعمرو لا طارت ديالنا ولا كريم داموند. من بعد غادي نديبوزيو لي بوا فوالا. دونك كنحاولوا نيغاليزي واحد شويه لا كريم ديالنا. دو بريفيرونس المول اولا القالب اللي كنستعملو ما يكونش عامر بزاف، لان لا كريم داموند فيها لي زو، ولي زو بيان سور اللي عطيناهم درجه الحراره كيتنفخوا، دونك اكوز ديال البورسونتاج ديال الماء اللي كاين في البيض، دونك البورسونتاج ديال السائل. دونك هذا علاش ما خصناش نعمرو المول ديالنا بزاف. دابا ندوزو للعمليه النهائيه اللي غادي نحطو فيها لي بوا. دونك حنا استعملنا البوا كونسيرف بياسه، دونك نص بويده كنقسموها على جوج. تنحاولوا نشوفوا لا بارتي اللي فيها الراس اللي هو لا تيت ديال الفروي ديالنا، دونك تنخليوها صاينه وتنخدموا بالقاعده دونك باش نحصل على هذا الشكل هذا، دونك في التزيين باش يعطينا هاد لو. فوالا دونك دابا غادي نوقفو التزيين ديال الطاط ديالنا. دائما لا بارتي اللي مجموعه هي اللي كتكون لداخل ديال الطاط، ولا بارتي يعني اللي كليناها بالموس اللي فتحناها بالموس دونك هي اللي غتكون في الاكستيريور. دونك باش نعمرو لا توتاليتي تقريبا ديال الطاط. بعد غادي نديرو لي زاموديفيري، غادي نعملو هاد الفيد ديالنا هنايا كلو بالشرائح ديال الكوس. غادي نخليو غير لو بوا اللي تيبان لينا، لا كريم داموند كلها خصنا نغطيوها بهاد الشكل هذا. لي زاموديفيري دونك للتذكير فقط، هادي سي اون طارت اللي كتسمى لنا طارت بورديلو، اولا ممكن نعيطو لها طارت بواغ ولا كريم داموند. الكومبوزون ديالها كيف ما شفنا في الاول ديال الفيديو فيها لا بات سكري، كيف ما نقدروا نستعملو بات صافي و بات بريزي. دونك نستعمل لا بات سكري بالنسبه لنا كاع ولا لو شوا ولا لا كريم اللي استعملنا دونك كريم داموند.
فوالا دونك بهذا الشكل هذا نكونو سالينا عمرنا لو فيد تقريبا كله. دونك غادي نخلو لاطاق ديالنا تسرى في الثلاجه كوفري نقدروا ربع ساعه، لان اي بات عطينا لا فورس دونك في ليطالاج ولا في الفونساج نورمالمون خصنا نخليوها تسرى باش ترجع الكور ديالها. ابخي ندوزو لا كويسون طيبوها في 180 درجه حراره لمده ديال 15 مينوت تقريبا، ونرجعو نشوفو التزيين في الشكل النهائي ديالها. دونك من بعد ما طيبنا لا تارت بوار لا كريم داموند اولا كيف ما قلنا في الاول ديال الفيديو تارت بوردالو، بيان سور خرجناها من الفران خليناها تبرد دونك لا بيريود ديال الراسيسمون دونك باش لا تارت ديالنا تاخذ لا فورم ديالها وما تتهرسناش ما تديفورماش. دونك غادي ندوزو دونك لي فخوي ضروري ما كنديرو لهم الناباج. كنمشيو معاهم غير بشويه، كنحاولوا ما امكن ما نخرجوش على الاطار ديال لي فخوي. دائما كنمشيو يعني بالتوجيهه كيف ما مستفين لي فروي، يعني ما تنضربوش بالكونترير باش ما يتقلعوا ليناش من البلاصه ديالو. فوالا دونك لا طارت ديالنا هي واجده. نقدروا نكتفيو بهذا الامر هذا بهذه المرحله هذه. نقدروا نسوبودريو واحد شويه ديال السكر كلاص ا كونديسيون خصنا نسوبودريو السكر كلاص هو الاول، عاد كنضربوا بالبانسو هاد لي بارتي اللي فيهم الفروي. بسم الله. دونك لا طارت ديالنا هي هذه. دونك كيف ما كتشوفوا تيكستور مخيره مزيانه. دونك كاين مارياج بافي ما بين لا كريم داموند والبوار مع لي زامون دي فيلي. دونك نتمنى لا طارت او بوار لا كريم داموند تكون نالت الاعجاب ديالكم، يعني كانت في المتناول. دونك خليكم معايا ندوزو نشوفوا مباشره الكيك خويسيك ان شاء الله. دابا غادي ندوزو نشوفو لا دوزيام بريباراسيون اللي هي كيك فخويسك. غادي نحتاجو 4 ديال البيضات، معلقه كبيره ديال بودره الكاكاو، 150 غرام ديال ليضات يعني التمر مقطع حليفات صغار، 150 غرام ديال الكركاع مقطع حليفات صغار، كاس ونص ديال السكر سمول، كاس ونص ديال الزيت. بالنسبه للكاس نخدمو كاس ديال العنبه، 250 غرام ديال الدقيق، 2 خمارات و2 سكر فاني. دونك اول حاجه غادي نحاولوا نمونطيو البيض ديالنا مع السكر سمول. بيان سور كيف ديما بالنسبه للبيض باش نخدموا به خاصو يكون طونبي، يعني خصنا نخرجوه من الثلاجه واحد شويه ديال الوقت، واحد نص ساعه ديال المكانه باش ياخذ لنا لا طومبيراتور ديال لوكال. دونك باش نسهلوا علينا البيض انه يتموط لنا بالزربه. دونك بيان سور ملي كنبغيو نزيدو السكر سمول كنزيدو السكر سمول اون بلوي، يعني غير شويه بشويه. بالنسبه للدقيق دونك تنديرو من 200 حتى ل 250 دونك حسب الخليط، لان لا فارين فيهم بزاف ديال لي كاليتي على حسب لوطو دابسورباسيون، يعني نسبه الامتصاص ديال لا فارين نقدروا نحتاجو من 200 حتى ل 250 غرام. دونك من بعد نزيدو سكر كلاص سكر باردون فاني ديالنا. نحاولوا ما امكن دونك لاباراي خصها تذوب لنا لو فوليوم. من بعد غادي نزيدو لي فروي ساك، يعني غادي نزيدو التمر والكركاع. بالنسبه لا بودره الكاكاو غادي نزيدوها بوحدها. لا فارين غنخليوها هي اخر حاجه، دونك غنزيدوها شويه بشويه. بيان سور قبل ما نمونطيو الكيك ديالنا الفران خصو يكون سخون،
لان لوغمونطاسيون دو فوليوم ديال الكيك اولا لا باتا كيك دونك كتكون او كور دو كويسون. لان الكيك كندخلوهم في لي بات بوسي، وكيف ما كنعرفوا ان لي بات بوسي هذاك ارتفاع الحجم ديالهم كيكون نتيجه عن الاضافه ديال يعني الخميره الكيماويه ولا لي ليفور شيميك. دونك من بعد لا بلونشيسمون ديال لاباري ديالنا، دونك كيف ما كتشوفوا هنايا، دونك لا بلونشيسمون سا فودير لا كولور ديال البيض ما بقى ليناش صفر ولا اللون ديالو ابيض. دونك غادي نزيدو الزيت، دونك الكركاع، اللوح والتمر، غادي نحاولوا نخلطوا بشويه دائما باش نحافظوا على لو فوليوم. دونك ليسونسيال غير يعني لي زانغريديون اللي حنا دابا كلهم يتخلطوا لنا مع لاباراي. من بعد نزيدو بودره كاكاو، بالنسبه لليفور شيميك نورمالمون في لي بريباراسيون ان باتيسري كنخلطوها مع لي بودر. في هذه الحاله غادي نزيدوها بوحدها باش نتحكموا في لا كونتيتي ولا في الكميه ديال لا فارين اللي غادي نزيدو. دابا ندوزو نزيدو لا فارين ديالنا، كمان نقدروا نزيدو يعني كنسموها بعض التوابل، واحد معلقه صغيره ديال القرفه، معلقه صغيره ديال سكينجبير، تنعاودو نتاكدوا يعني على دي سباتول بان لاباري ديالنا هوموجين. دونك هنايا استعملنا 250 غرام ديال لا فارين، فوالا. دونك غادي ندوزو نشوفوا القالب اللي غادي نعمروا فيه الكيكه ديالنا، ونديروا الكيكه يعني في لا كويسيون ديالها تقريبا واحد ثلث ساعه 180 درجه الحراره. دونك بعد ما خلطنا لاباري ديالنا
دونك كيف ما قلنا توتالور بان نقدروا نزيدوا معلقه صغيره ديال القرفه، معلقه صغيره ديال السكينجبير، باش نعاودوا نخلطوا الخليط ديالنا. فوالا دونك غادي ندوزو ديريكتومون نعمرو دونك المول ديالنا. حنا استعملنا هذا المول هذا دونك ديال الزاج. كيف ما كتشوفوا الخليط متجانس، دونك المكونات ديالنا كلها متجانسه مع بعضياتها. دونك فوالا بهذا الشكل هذا كنكونوا سالينا يعني المول ديالنا حنا عمرناه. دونك غادي ندوزو لا كويسون كيف ما قلنا ثلث ساعه 180 دقيقه. بيان سور قبل ما نخرج الكيكه ديالي خاصني نكونترولي لا كويسون. دونك كيف ما قلنا بالموس كيكه ايفيتي باش نفتحوا عليها الفران دو طون زاوتر، دونك ما خصناش نحلوا عليها الفران بزاف باش ما طيح ليناش. بقاو معنا ندوزو لا كويسون ونرجعوا نشوفوا الطريقه ديال الزين. دونك الكيكه ديالنا كيف ما كتشوف معايا واجده، دريسيناها في القالب كبير، درنا يعني نقدروا نستعملوا كذلك مول صغير كيف ما عندكم في الدار ديسپونيبل. بالنسبه للزين نحتاجوا صوص شوكولا وغادي نحتاجوا لي زامون دي فيلي. بالنسبه للصوص الشوكولا ديجا وجدنا دونك باش نربحوا شويه ديال الوقت درنا فيها 100 غرام ديال كريم فريش، 100 غرام ديال الشوكولا ريش. دونك فاسون غاناش ما فيهاش الزبده، يكفي ان لا كريم فريش كنديروها ليبيليسيون كتسخن. دونك من بعد كنزيدوا عليها لا كريم، كنزيدوا عليها باردون الشوكولا ريش ديالنا. دونك باش كنحصلوا واحد لاصوص اللي هي الشوكولا. دونك ندوزو لا فينيسيون. فوالا غادي نحتاجو شويه ديال لي زامون دي فيلي بيان سور محمرين في الفران. بيان سور الشوكولا كيمشي مع الخويغوج، نقدروا ندريسيو الخويغوج اللي عندكم ديسپونيبل في الدار. دونك لي سوريز، الفرامبواز، فريز، الميرتيل، دونك اي حاجه عندنا موجوده في الدار. بالنسبه للشكل النهائي ديال الكيكه ديالنا دونك اللي درنا في قالب كبير هو هذا. شوفوا طريقه التزيين ديال لي كيك صغيورين، دونك لي ميني كيك. نفس الطريقه غادي نديروا لهم شويه ديال لي زامون دي فيلي. فوالا دونك الكيك ديالنا موجود. بسم الله. دونك فوالا كيف ما كتشوفوا دونك الكيكه ديالنا طايبه من الداخل، لامي ديالها كيف ما كتشوفوا مويلو بلي فخوي سيك بارفيمي بسكينجبير كيف ما شفتوا معنا في الطريقه تاع درنا فيها شويه ديال السكينجبير شويه ديال القرفه. دونك كيف ما كتشوفوا من بعد ما استعملنا لي فخوي سيك ديالنا التمر والكركاع ونسمنا الكيكه ديالنا بشويه ديال السكينجبير والقرفه. دونك لوبجيكتيف هو نعطوا واحد لوغو اللي تيكون بافي حتى في المومون ديال الديغوستاسيون تيكون عندنا واحد المارياج بين شي حاجه اللي هي كروكون دونك الكركاع، شي حاجه اللي مويلو بين البابا لامي ديال الكيك ديالنا والتمر،
الكيكه ديالنا الشكل النهائي ديالها هو هذا. دونك نتمنى يكون الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، اللي قدمنا فيه جوج ديال لي بريباراسيون كيف ديما. قلنا اون تارت بوردالو اولا تارت او بوار على كريم داموند مع كيك بلي فروي سيك. دونك دمتم في رعايه الله، الفيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم.